هلو بنات، شلونكم؟ شوفوا لي هذا اللون ايش قد حلو، الوردي القلقلي كلش حلو موديله. شوفوا لي هذا بنفسجي وتجي چاكه من قدام، موديله حلو وبسيط. شوفوا لي هذا الاخضر، هنا يمكن مبين لونه طوف بس هو اخضر كلش حلو. الظهر مالته مفتح وهم كله شراشير. شوفوا لي هذا الاحمر يجي بالردن كلش حلو، كيبوره وشي بسيط وحلو وناسكه. شوفوا لي هذا السماقي او البنفسجي، موديلهم حلو وبسيط وتجي چاكات صفح. شوفوا لي هذا الوردي هماتين كلش حلو موديله وبسيط. شوفوا لي هذا البرتقالي بنات، يمكن البرتقالي هذا مبين برتقالي طاخ بس هو هذا البرتقالي الحلو لونه يضحك. شوفوا لي الردن مالته وشون جمال. شوفوا لي هذا السمائي تجي هم چاكات صفح.